اليوم عندنا جماعة ميلة 480 شجرة عند خاوتنا رجاص، واليوم جانا خونا أيوب وخونا إسلام المسيلة، ناس خدامين ما شاء الله، ناس اللي راهم ما شاء الله واقفين على التشجير في الجزائر. مرحبا بك، وانا في الجزائر الخضراء في المشترى. شحال مرة انتم تجيونا درك؟ بالك 12 مرة بقيت 12. واحد قيل 12 مرة وما يجيو هنا. خدمة ما شاء الله، اللي عنده خدمة مليحة كاملة عاد يولي يجي. اليوم دار 480، واليوم هذا الضياف عندنا راهم يدوروا عندنا، راهم في الغابات في المدينة، وبالك هذا ان شاء الله تجيبوا شاحنة وديو الشجر لهنا. ان شاء الله يا رب. وندفعوا عليها روس. وقال لك ندفعوا عليها ايوب روس. خضرة بإذن الله.